صباح الخير. عم نحضر سحلب. بدنا لتر مي، قبل نحط لتر مي. بدنا نضيف 8 معالق كبار حليب. 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. هلأ بنحركهم منيح تيدوب الحليب قبل ما نسقط السحلب فوقه. نحركهم منيح يدوبوا كله على البارد، بنسقطه قبل ما نحطه على النار. هيدا السحلب العلبة بدي اخد مغلف واحد منه. هيدا مغلف السحلب. هلا بدنا نضيف شوي شوي، منا ندلق ونحرك، شوي شوي بنحرك، شوي شوي بنحرك، كلهم بنسقطهم شوي شوي على البارد، بعدين عم نحطهم على النار، بندوبهم منيح على المسقع. هيك بنسقط وبنحرك، بنسقط وبنحرك. خلص المغلف، دوبناهم منيح هيك. هيدا ضروري تذوبون على البارد مشان ما يكتل السحلب. وهلا بنحطهم على النار. هلا عم نولي النار على نار متوسطة، متوسطة. بضلنا ما بنشيل ايدنا، بنضلنا نحرك. وحاطة هو المغلف فيه سكر، فيه موارد، وفيه مزهر، في كل شي. المغلف ما بنضيف شي، بس مي وحليب. هلا هو كحو بضلنا نحرك تيشتد، بس يشتد دغري بنطفي. يا حني مي بعده عم نحرك فيهم، ضلنا نحرك تيشتدوا. بلش يطلع بالونات هيك، بس يطلع بالونات يعني خلص السحلب. هيدا ما بيشتد كتير. ايه هيك. هلا بنطفي تحتهم، نطفي تحتهم وبنسكبهم وبنحط على وجه الكيسة شوية قرفة. صحتين. نسكبهم، عم نسكبهم. هلا بدنا نحط لهم قرفة. هلا عم نرش لهم قرفة. هيدا السحلب بلا قرفة مش طيب. كل واحد حسب ذوقه. هيدا بياكلوه مع الكعك، غطسة كعكة، وهي الكعكة التانية.